النسوان ديل بعاين لي كدي لشنو؟ معقول عرف الراجل ده يعرس فيني؟ انا كنت حاسه بالموضوع ده، لكن ما بنتظر امشي البيت لحد ما اتصل له. الله الله الله، عصير سمح، لا معروف عصير ابري، لا عصير شاي، لا عصير جبنه، حاجة كده حلوة. ما عارف بينزل كده عجيب. الليلة صفا دقت. صفا دي لو عرفتني ماشي اتزوج حتطين عيشتي. والعصير ده ما عملته ساي، العصير ده عملته لتكسر لي تلج، لكن انا شنو اقوم اجوط فيها من البداية. الو اوه يا صفا هوي، مشيتي وين انتي؟ كيف يعني مشيت وين؟ ما كلمتك قلت لك عندنا مناسبة، ما لقيت داير حاجة؟ انا هاي يا اسمعي كلامي، انا كنت داير اقول لك ماشي اصلي صلاة الجمعة واحتمال اتاخر لاني ماشي جامع بعيد، ماشي جامع بعيد خالص. اول حاجة الليلة الاثنين من الجمعة، عشان قلت لك مناسبة تقول لي الليلة الجمعة. وتاني حاجة انا اصلا شفت خبر عرسك ده واصلني وانت ماشي تعرس صح؟ عشان كده الحاجة اللي عملتها لك انا عملت لك المنوم في العصير 3 يوم ما تصحى من النوم. صفا اجازي محلك، خدتي منوم في العصير اللي خليتي لي ده؟ ليه يا صفا؟ وانت عرفتي كيف؟ عرفت كيف؟ وانا كمان بسالوني عرفت كيف؟ ولا لما اجيك في البيت؟ صفا عليك الله، حلفتك والله ما تجي البيت، اقسم بالله تاني ما بكررها. ها؟ وبتقدر تكررها انت؟ لو كررتها ما بتصحى تاني الا يوم القيامة.